وعليكم السلام ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب يسر رب يسر ولا تعسر ولا تؤسر وتمم بالخير وتمم بالخير. رب يسر رب يسر رب يسر رب يسر ولا تعسر ولا تؤسر وتمم بالخير وتمم بالخير. رب يسر رب يسر ولا تعسر ولا تؤسر وتمم بالخير وتمم بالخير. وبك نستعين يا فتاح وبك نستعين يا فتاح. رب زدني علما رب زدني علما. رب اشرح لي رب اشرح لي رب اشرح لي رب اشرح لي صدري صدري ويسر لي ويسر لي أمري أمري واحلل عقدة عقدة من لساني من لساني يفقه قولي. يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه. ذلك الكتاب لا ريب فيه. هدى للمتقين. هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة. ويقيمون الصلاة ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم. وأولئك هم المفلحون. وأولئك هم
सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बारकल्लाहु फीक। अल्लाह खैर बरकत के मामला फरमाए। आमीन। आपको जज़ाकल्लाह।